خير يا رب يكون كل الجميع بخير. النهارده هتكلم عن الناس اللي قررت تاخد حقن التخسيس المشهوره، او حتى قررت ان هي تعمل عمليه تكميم. وانا النهارده مش جايه اقول لك هي صح او غلط، انا جايه النهارده اوجهك ان لازم لو قررت بتقنيه من التقنيتين ان انت اوريدي خلاص هتعملها، لازم يا فندم تتابع مع دكتور تغذيه، ما ينفعش تتابع مع نفسك. ليه؟ لانه انت في الحالتين انت ماشي دايت اجباري، لان في حاله ان انت خدت الحقن التخسيس المشهوره انت بطأت حركه الامعاء، فبالتالي انت مش قادر تاكل، او قررت ان انت تعمل تكميم فبرضه مش قادر تاكل. في كلا الحالتين انت لازم عناصر غذائيه تخش جوه جسمك عشان ما توقعش الكتله العضليه بتاعتك وتلاقي النشاط بتاعك قل، وطبعا الجسم ابتدى يترهل والشعر ابتدى يقع والضوافر، وابتدي النشاط البدني بتاعك كله يقل. وقتها لو حضرتك قررت القرار ده لازم تتابع مع دكتور تغذيه عشان يمشيك على دايت بلان مناسب ليك ومناسب مع نشاطك، وكل العناصر الغذائيه تخش لك بشكل صحي وسليم. فوقتها لو خدت القرار اتمنى ان انت تتابع مع دكتور تغذيه، ما ينفعش تتابع مع نفسك وتقلل الاكل وخلاص. الفكره مش في الاكل، احنا لازم في عناصر غذائيه تدخل لك بشكل دوري عشان النشاط بتاعك ما يقلش وتفضل محافظ على الكتله العضليه بتاعتك. ودمتم بالف خير ودمتم اصحاء.